بس احذري شو، بدل ما هو يوقع انا اللي وقعت، والله ما كنت حاسس. بس انا الموقف اللي صار معي غير. وين نروح ناكل؟ ما بتفرق وين ما بدك. هنيك. هذاك؟ ايه. ايه يلا ما عندي مشكلة. يلا تفضل. هلا. ياما ولك وين طاحش؟ وين طاحش؟ اطلع فوق سيارتي، اطلع، اسمع، افتح شباك، افتح شباك بقول لك. ايه سبايدر مان؟ ولك سبايدر مان مين يا زلمة؟ ولك تركت كل الباركنات وجبتك تصف هذا ال parking اللي عم تصف فيه؟ ولك اقسم بالله لو اني بتعرف انا اخو مين؟ لا. ولا انا. ولا هسه اقسم بالله انك سبايدر مان، والله العظيم انك سبايدر مان. مبين عليك. مجنون. اقسم بالله يا حبيبي. صف حبيبي، صف صف صف، الله ياخذك. الله ياخذك، والله ماني صعب. ممدوح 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 ممدوح، اصحى اصحى اصحى، رد على هذا، قل له انا نايم. يا زلمة مش شايفني نايم. طب قل له انه انا نايم بالله عليك والله. كيف اقول له انت نايم؟ قل له بس، قل له بس، قل له انه انا نايم، بس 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 يا زلمة. ها قل له انه انا نايم. يلا غاية تليفونك بيرن. رد عليه، قل له انه انا نايم. ها الو. فيصل غاية نايم، صح لك اياه؟ خذ خذ هيو هيو. مرحبا ممدوح. يلا يلا برجع لك. okay sorry تاخرت عليك. لا يا زلمة خير، احكي لي شو صاير معك؟ ممدوح كثير كثير محتاج مصاري وخجلان منك والله. 500 درهم ممدوح. طيب لا قبل ما تعطيني ممدوح، ليك بعرف انه مش بيننا، بس ممكن يكون معك مصاري وقادر تعطيني، يمكن ما يكون معك مصاري وما قادر تعطيني ممدوح، ما بدي تعرف. ممكن يكون معك مصاري ما بدك تعطيني ممدوح. ايه ممكن، بتصير بتصير بتصير، حقك هذا ممدوح، حقك. بس ما بدي اجي اطلب منك اقول لك بدي ارجعهم بعد اسبوع، ما اقدر ارجعهم. شو بدك تقول عني ممدوح؟ شو بدك قل لي؟ شو بدك تقول عني؟ قل لي شو بدك تقول عني؟ شفت؟ ما عندك شيء تقوله، ما عندك شيء تقوله، لان حتقول عني لص وحرام. ممدوح انت ليك لو معي مصاري بتعرف انه المصاري مثل اجري، صح ولا لا؟ بتعرف قول ايه، قول ايه. شفت؟ بتعرف انه لو معي مصاري ما بيجي لعندك ممدوح، صح ولا لا؟ قول لا. إيه؟ لا هاي لا. لا. شفت ممدوح؟ شفت مثل اجري المصاري. ممدوح مصاريك كلهم ما بيهموني، ليك بروح بشحت ولا باخذ منك مصاري ممدوح. اذا هالمصاري، اذا 500 درهم تعمل فينا هيك، هالجزال اللي مفكر بدك تعطيني مصاري وتزن عليه بعدين ما راح ايه طلع فيه، شو عم تطلع جزالك لهالدرجة بتحب المصاري؟ 500 درهم تعمل عليك وعليك عليك انت بطلنا نعرف، خلص ما في مصاري، ما في مصاري. بعدين شفت هاي البنت اللي عندنا الجديدة؟ هاي اللي ساكنة هون جديد؟ لك حلوة يا زلمة. طيب احكيها. ما المشكلة امك، امك المشكلة. اخر مرة طلعتني التنورة لبرا وسكرت الباب بدل ما ترمي لي شورت، تخيل عشان ارمي الزبالة. بدي اطلع شي يوم كل لابس، مظبط حالي واحكيها. اساس رح تطلع فيك. غيث قوم كب الزبالة. ماني كبابة اليوم دور ابنك تاني. عم قلك قوم كب الزبالة. ما رح كبها، ما رح كبها، حاج تصرخ اليوم دور ابنك، ابنك بده يطلع يكبها، ما رح كبها، شو بدك تعمل؟ خلص انت ولك، خلي ابنك يروح يكبها. طب بس شحاطة، بس شحاطة، بس شحاطة. كعب هذا اللي طلع معي. ما جبنا له سؤال. حاسس حالي نعامل. مستحيل. تايم شافتني بهيلز يا معلم. تعال طب نتفاهم. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Dreams come slow and they go so far. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. Dreams you see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow.